بسم الله السلام عليكم معكم الأستاذ الفتوحي. هذا الدرس ديال l'équilibre d'un corps sous l'action de trois forces. D'accord. Je vais vous donner un résumé du cours. Donc واحد الملخص ديال الدرس على حساب les devoirs. Donc nous avons trois forces كيف كتشوفوا هنايا. كاين F2 F1 F3. Voilà. Nous avons négligé le poids de C. باش نبقاو ديما في هاد الكور ديال 3 فورس سي بون. دونك يلا لاحظتو مزيان هاد لي لين داكسيون ديال لي فورس سوا ديال اف 3 او بيان نتاع الاف 2 والاف 1 اي سون كونكورونت كيتلاقاو يعني في نفس النقطه اي كوبلانير. شنو تعني كوبلانير؟ يعني كينتميو لنفس لو بلون. داكوغ بيان. دونك لي بوين اسونسيال ديال الكور اللي خصنا نعرفو اول حاجه كونديسيون ديكيليبر. Voilà, comme vous voyez. Donc, أول حاجة كما قلنا les droits d'action de ces trois forces ils sont coplanaires et concurrentes. خصهم يكونوا مستوائية ومتلاقية. Plus la condition vectorielle يعني المجموع ديال القوى خصو يساوي المتجه منعدم. La son vecteur égale vecteur nul. Ce qui équivalent هاد العلامة كتعني équivalent بأن البوليغون ou bien la ligne polygonale des trois forces est fermée. مزيان. Donc le but général ديال هاد الكور هو لو calcul des intensités des trois forces par deux méthodes. هذا ما اللي عندنا في البروغرام اللي عندنا في الكور. كاينه لا ميثود الاولى سي لا ميثود غرافيك. داكوغ. شنو هي هاد لا ميثود غرافيك؟ سي لا كونستركسيون دو بوليغون بيان لا لين بوليغونال دي trois forces. فوالا كيفاش كنديرو باش نرسمو هاد لا لين بوليغونال؟ يعني كنشوفو داك لي فورس اللي عندنا في ليكزارسيس مي كيخصنا ضروري تكون ديما ليكستريميتي ديال واحد لا فورس. يعني هذه كتسمى باغ اكزومبل هذه اكستريميتي وهنا كيتسمى لوريجين الاصل هذا الطرف. دونك ديما خصو يكون ليكستريميتي مع لوريجين ولوريجين مع ليكستريميتي ديال لوطخ فورس. كيفاش ندير هذه المساله؟ هانتوما تبعوا معايا. اون برون بان اكزومبل يعني لو اف 1. هانتوما كتشوفوا هنا الاف 1 غنديروا لها ترانسلاسيون. داكوغ. غندير ترانسلاسيون ديال اف 1 نحطوها هنايا. فوالا كوم سا ها هي الاف 1. داكوغ. الوغ من بعد اون فا فير ترانسلاتي لو اف 2 بحال غنجيبو الاف 2 لهنا يعني تولي لوروجين ديال اف 2 تولي في ليكستريميتي نتاع اف 1 كيما كتشوفوا هنايا في هاد لا لي بوليغونال. صاي مزيان. من بعد اون فيرم هاد لا لي بوليغونال باغ اف 3 باغ بيان سور باغ ترانسلاسيون. فوالا هاد لا لي بوليغونال رسمتو انا سون ايشيل يعني غير باش تفهموا كيفاش نديروا لي بوليغونال. الا شفتو مزيان دونك الاف 1 ليكستريميتي ديالها مع لوريجين تاع اف 2 ليكستريميتي ديال اف 2 مع لوريجين تاع اف 3. دونك ماتيماتيكمون سي اون في لا سوم دي 3 فورس كنرجعوا لنفس البلاصه. سافو دير بان هاد لا سوم ايكال فيكتور نول او بيان المتجه المنعدم. مزيان. دونك هذا كنسميوه لا لين بوليغونال كومون الي فيرمي. الوغ باش نرسموا هاد لا لين بوليغونال يعني افيك ايشيل كيخصنا مينيموم 3 دوني. علاش؟ حيت هاد لا لين بوليغونال فيه 3 انتونسيتي اي 3 زونغل. على الاقل خصنا 3 د المعطيات 3 دوني بور يعني تخاصي هاد لا لين بوليغونال افيك ايشيل باش يكون دروس. من تما ممكن نستغلوا هاد لا لين بوليغونال اما بلا ريغل باش نعرفوا لي زانتونسيتي او بيان نستعملوه بيتاغور او بيان نستعملوا الدوال المثلثي لي فونكسيون تريغونوميتريك سينوس كوسينوس طونجون. هادشي غنشوفو في لي زيكزارسيس. داكوغ. هادي سي كونسير لا ميثود غرافيك. دابا غنتقلوا لا ميثود اناليتيك. لا ميثود اناليتيك basée sur la projection ديال les forces sur deux axes ou bien dans un repère orthonormé OIG كيما كتشوف. دونك هاد لا غولاسيون اللي جايه من كونديسيون ديكيليبر دان كور سومي 3 فورس غنديروها البروجيكسيون مره على لاكس دي زيكس مره على لاكس دي زيغري كوم فو فوي. دونك ملي كنديرو على لاكس دي زيكس كنقلعو ميم كاع لي فيكتور اون فا لافيكتي لهاد لي فورس اكس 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 باش نقصدو بها بان اوفسول نتاع اف 1 اوفسول نتاع اف 2 والاوفسول نتاع اف 3 يعني لابسيس اف 1 لابسيس اي انسو دو سويت. لا ميم شوز سور او يغريك اون فا اونلوفي لي فيكتور كنقلعو هاد المتجهات وكنديرو y pour chaque force باش نقولوا بان هذا سي لوردوني دو اف 1 et ainsi de suite لوردوني دو اف 2 et لوردوني دو اف 3. دونك في لي زيكزارسيس مره غنحتاجوا لا بروجيكسيون سور او اكس مره سور او غريك او بارفوا سور لو 2. دوك هذا انا جو سي مزيان بان
هاد لا ميثود اناليتيك ديال البروجيكسيون ما تفهموهاش مزيان، مي غندير واحد لا فيديو راني نشرح فيها مزيان هاد لا ميثود دو بروجيكسيون، ترقبوه مور هاد لا فيديو هذا فلاشي. دونك dernier point essentiel في هاد الكور غادي تشوفوها معايا tout de suite c'est les forces de frottement. فوالا آخر حاجة خصكم تعرفوا هاد الكور الفورس دو فروتمون. يعني غادي ناخدو واحد لو كور اس كيفاش كتشوفوا هنايا. ما نهتمش هنا بلو بوا، نتكلم على لا رياكسيون ديال لو بلون، هاد لو بلون اوريزونتال كاين فيه واحد لا رياكسيون نورمال ولا سابيل كومبوزون نورمال، وكاينه لا رياكسيون طونجونسيال او بيان لا كومبوزون طونجونسيال هي اللي كنسميوها اف كذلك، وكتسمى الفورس دو فروتمون. ولي فروتمون سو سون دي فورس كي سوبوز او مومون اللي كانت المومون غادي في هاد لو سونس، لي فروتمون كيكونوا في لو سونس انفيرس. ار ان توجور بيربونديكولار على لو بلان دو كونتاكت ما بين لو كور وما بين يعني البلان اوريزونتال. دونك ار سي ار ان بلس ار تي، اللي خصنا نعرفو هو هاد لو كوفيسيون دو فروتمون ايغال طونجونت في، بيان سور في سي لونغل هي عندي هنايا، سي لونغل اونتر ار ان اي ار سابيل اونغل دو فروتمون. D'accord, هاد لو كوفيسيون خصكم تحفظوه تعقلوا عليه. On va l'utiliser dans les exercices. C'est K égale tangente phi égale à RT sur Rn. Ça va bien? Voilà, donc je vais mettre une autre vidéo sur la technique de projection des forces dans un repère. Pardon. D'accord.